بقى امتى ما بدك مر لعنا على البيت مشان نقرا الفاتحة على نية توفيق. شو قبضاي؟